دابا غندوزو للميثود ديال l'imputation rationnelle. الميثود ديال l'imputation rationnelle غنشوفو لا ديفينيسيون ديالها ونشوفو application. chapitre 3 l'imputation rationnelle. l'imputation rationnelle ولا كنرمزو ليها بغران تي grand R IR est une méthode de calcul des coûts qui repose sur un traitement particulier. يعني في هذا الميثود ديال l'imputation rationnelle كان هي واحد الطريقه ديال الحساب ديال لي كو. فاش كنقولوا لي كو كنقولوا لي شارج. هاد لي شارج يا اما كيكونوا لي شارج فيكس ولا كيكونوا لي شارج فاريابل، ولكن كيكون عندهم واحد التريتمون، واحد الطريقه سبيسيال خاصه بهم en raison en cas de variation de niveau d'activité. يعني فاش كتكون كتبدل لنا لاكتيفيتي سيتادير النشاط هو الكميه ديال المنتوجات اللي كنصاوبوا سيتادير لا برودكسيون. غنشوفوا ابليكاسيون غنشوف فيها كيفاش غنصاوبوا هاد l'imputation rationnelle. Une entreprise fabrique un produit P. L'activité est mesurée ici par les quantités fabriquées. يعني النشاط ديال الانتاج في هاد الشركه باش كنقيسوه بلي كونتيتي برودوي، هو الكميه ديال المنتوجات اللي كنصاوب. et vendu au cours d'une période de l'activité. يعني هذوك لي برودوي اللي كنصاوبوهم وبيان سور هما اللي كنبيعوهم. الاغلبيه هنايا في هذا ليكزامبل اللي غنشوفو سيتادير كيكون شهر un mois par exemple. Premièrement, calculer le coût unitaire selon le niveau d'activité. يعني غنحسبوا le coût unitaire ديال كل activité. Pour une production ديال 800 unités, ديال 800 unités, pour une production ديال 1000 unités, c'est-à-dire 1000 unités, pour une production de 1250 بالنسبة ل 1250 وحدة. عندنا لاكتيفيتي الاولى هي 800 كنصاوبوا 800 يونيتي، لاكتيفيتي الثانيه كنصاوبوا 1000، لاكتيفيتي الثالثه كنصاوبوا 1250. مزيان، هادو هما لي زاكتيفيتي اللي عندنا. بالنسبه لي شارج فاريابل، باش نصاوبوا 800 يونيتي خاصنا 48000، باش نصاوبوا 1000 يونيتي خاصنا 60000، باش نصاوبوا 1250 خاصنا 75000. هادو الا لاحظتوا ها نتوما فاريابل، يعني كلما زدنا في الانتاج كيزيدوا هاد لي شارج، يعني كنسميوهم فاريابل. علاش؟ حيت كيزيدوا كلما زدنا في الانتاج كنزيدوا في المصاريف، داكشي علاش كنسميوهم بانهم كيتغيروا ولا المصاريف المتغيره. ندوزو لي شارج فيكس. الشارج فيكس هي شي حاجه كتبقى فيكس. باش نصاوبوا 800 يونيتي شحال خاصنا 40000. باش نصاوبوا عاوتاني 1000 يونيتي خاصنا 40000. باش نصاوبوا 1250 خاصنا 40000. يعني سواء زدنا في الكميه ديال الانتاج ولا نقصنا فيهم، هادو لي شارج فيكس كتبقى ثابته غير متغيره، ما كتغيرش ما كتبدلش. باش نحسبوا الكو توتال هما لي شارج فاريابل بلس لي شارج فيكس. هنايا عندنا 48000، الا زدنا عليها 40000 شحال تعطينا 88000. هنا عندنا 60000 زدنا عليها 40000 شحال تعطينا 100000. هنا عندنا 75000 زدنا عليها 40000 شحال تعطينا 115000. مزيان. شنو قالوا لنا هما خاصنا نلقاو لو كو يونيتير سولون لو نيفو داكتيفيتي. هنا بحال قلتي كيعطيونا سيتادير هاد المصاريف اللي لقينا هنايا سيتادير كيعطيو لنا المجموع، يعني هادو باش نصابوا 800، هادو باش نصابوا 1000، وهادو باش نصابوا 1200. الا بغينا نعرفوا كل يونيتي بشحال كتقام علينا. مزيان. بالنسبه لو كو يونيتير كيفاش كنديروا؟ كنقبطوا لو كو توتال كنقسموه على الكونتيتي برودوي. شحال عندنا 88000، الا قسمناه على 800 اللي هو الكونتيتي برودويت غيعطينا 110. هنايا شحال عندنا
عندنا في لو كو توتال عندنا هو 100000 الا قسمناه على الكونتيتي برودويت اللي هي 1000 غتعطينا 100. بالنسبه لاخر حاجه عندنا باش نحسبوا لو كو يونيتير عندنا هو لو كو توتال غنقسموه على الكونتيتي برودويت، غنقسموه 115000 الا قسمناه على 1250 غتعطينا 92. مزيان. دابا حسبنا لو كو توتال ولا عندنا كو يونيتير. دابا الا بغينا نقبطوا هاد لو كو فاريابل حتى هو نردوه يونيتير وهاد لي شارج فيكس تا هما نردوهم يونيتير. كيفاش كنديروا؟ كنقبطوا لو كو يونيتير فاريابل. شحال عندنا في لي شارج فاريابل؟ عندنا 48000. واخا الا بغينا نولي لنا يونيتير خاصنا نقسموا على كونتيتي برودويت اللي هي 800. عندنا 48000 الا قسمناه على 800 غتعطينا 60. بالنسبه ل 1000 شحال عندنا في لي شارج فاريابل؟ عندنا 60000. مزيان. الا قسمناه على الكونتيتي برودويت اللي هي 1000 غتعطينا 60. بالنسبه ل 1250 شحال عندنا في لي شارج فاريابل؟ لي شارج فاريابل عندنا 75000. الا قسمناها على الكونتيتي برودويت اللي هي 1250 غتعطينا 60. هادو بالنسبه لو كو يونيتير فاريابل. دابا ندوزو لو كو يونيتير فيكس. بالنسبه ل 800000 شحال خاصنا عندنا؟ خاصنا لي شارج فيكس عندنا 40000. دونك غنقبطوا 40000 غنقبطوا نقسموها على الكونتيتي برودويت اللي هي 800 غتعطينا 50. مزيان. بالنسبه ل 1000 شحال عندنا لي شارج فيكس؟ لي شارج فيكس عندنا هما 40000 غنقسموهم على 1000 الكونتيتي برودويت غتعطينا 40. بالنسبه ل 1250 شحال عندنا لي شارج فيكس؟ لي شارج فيكس عندنا 40 غنقسموهم على الكونتيتي برودويت اللي هي 1250 غتعطينا 92. دابا حسبنا الحساب. que pouvons nous conclure اش يمكن لينا نستخلصوا من هاد الحسابات؟ عندنا le coût unitaire diminue lorsque l'activité augmente. هنا نمشيو le coût unitaire. le coût unitaire بالنسبه باش نصابوا 800 برودوي شحال خاصنا؟ خاصنا لو كو يونيتير خاصنا 110. واخا باش نصابوا 1000 شحال خاصنا؟ خاصنا 100. باش نصابوا 1250 شحال خاصنا؟ 1250 خاصنا 92. إلا لاحظنا بان لو كو يونيتير كينقص كلما زادت لا برودكسيون. كلما زادت لا برودكسيون هنا كانت عندنا 110 هنا 192. يعني لو كو يونيتير كينقص كلما زدنا في لا برودكسيون. مزيان. اي انفيرسومون سيتادير العكس سيتادير من هنا الى نقصنا الانتاج سيتادير غيبداو يطلعوا لينا هاد الكو يونيتير بحال دابا هنا 92 100 110. سيتادير كلما نقصنا من الانتاج سيتادير هاد لي شارج كيزيدوا. car les charges fixes sont réparties sur les quantités croissantes. غنشوفوا les charges fixes. هاد les charges fixes يعني هما كيبقاو فيكس كيبقاو ثابتين. اشنو اللي كيتبدلوا لنا؟ كيتبدلوا لنا هادو لي فاريابل. هادو هما اللي كيتبدلوا. هادو كيتبدلوا. اما les charges fixes كيبقاو ثابتين. يعني سوا زدنا في لا برودكسيون ولا نقصنا في لا برودكسيون هاد لي شارج فيكس كيبقاو هما. دابا نشوفوا باش نحسبوا لامبيتاسيون راسيونيل اشنو خاصنا نديرو. Les différentes étapes de calcul d'un coût unitaire avec imputation rationnelle كاينين واحد المراحل. المرحله الاولى définir une activité normale c'est l'activité la plus conforme au volume. هنايا في l'imputation rationnelle كنحتاجوا l'activité normale و l'activité réelle. l'activité normale هي داكشي اللي كنا حنايا واضعينه كنبغينا نوصلوا ليه، ولكن l'activité réelle هي داكشي اللي وصلنا ليه غيالمون في الحقيقه هو اللي لقينا. هنا c'est l'activité la plus conforme au volume des facteurs des produits mis en œuvre dans l'entreprise. يعني كنكونوا حنايا متوقعين واحد الحاجه اللي كنسميوها لاكتيفيتي نورمال، ولكن في الحقيقه كنوصلوا لواحد الحاجه اللي كنسميوها لاكتيفيتي غيال.
كيفاش كنحسبوا الكالكول دان كويفيسيون ديال دامبيتاسيون راسيونيل؟ كيكون عندنا لو سي اي ار هو لابريفياسيون ديال لو كويفيسيون دامبيتاسيون راسيونيل، هو لاكتيفيتي ريال كنقسموها على لاكتيفيتي نورمال. هنايا تخوازيامون الكالكول دي شارج فيكس امبوتي، كيكونوا عندنا لي شارج فيكس امبوتي كيساوي لنا لي شارج فيكس ريال فوا لو كويفيسيون اللي لقينا. يعني بحال هنايا كيكونوا عندنا واحد لي شارج اللي كيكونوا فيكس ثابتين، ولكن فاش كنضربوهم في لو كويفيسيون كيتغيروا كيوليو دي شارج فيكس امبوتي. علاش امبوتي؟ حيت استعملنا واحد المعامل باش كنبدلوهم حتى هما كيوليو فاريابل. Quatrièmement, calcul du coût avec imputation rationnelle. هو لو كو افيك امبوتاسيون راسيونيل اشنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا لي شارج فاريابل بلوس لي شارج فيكس امبوتي. هما كيكونوا عندنا لي شارج فاريابل كنزيدوا عليهم واحد لي شارج فيكس امبوتي اللي حتى هما فاريابل. يعني هادو كيكونوا فاريابل ولكن هادو كيكونوا فيكس وكنستعملوا واحد الكويفيسيون باش حتى هما كيوليو فاريابل. وهاد لي شارج فاريابل بلوس لي شارج فيكس امبوتي كيتسماو لو coût avec imputation rationnelle. دابا غنشوفوا ابليكاسيون، غنشوفوا ليكزومبل. هاد الشيء اللي خدمنا دابا هادو غنحددوا واحد لاكتيفيتي اللي نورمال والاخرين كيكونوا لاكتيفيتي غير. Exemple, on suppose que l'activité normale est 2000 produits par période. هنايا عطاونا بان لاكتيفيتي نورمال داكشي اللي بغينا حنايا لاكتيفيتي نورمال اللي بغينا نوصلوا ليه حنايا هو 1000 برودوي. عندنا عطاونا لاكتيفيتي نورمال. premièrement غنحسبوا calculer les coûts d'imputation rationnelle pour les deux autres niveaux. يعني حنايا شنو كانوا عندنا؟ كانت عندنا 1000 وكانت عندنا 800 وكانت عندنا 1250. يعني الا قالوا لنا بان 1000 راه هي لاكتيفيتي نورمال، هي النشاط العادي. دونك الاخرين هاد 800 وهاد 1250 شنو غيكونوا لنا؟ غيكونوا هما لي زاكتيفيتي ريال، هو داكشي اللي لقيناه في الحقيقه. مزيان، كنحطوا اول حاجه عندنا لاكتيفيتي عندنا 800 غتكون عندنا اكتيفيتي ريال، 1000 غتكون عندنا اكتيفيتي نورمال، و 1250 غتكون عندنا حتى هي اكتيفيتي ريال. غنحسبوا الكويفيسيون بالنسبه لاول حاجه. لاكتيفيتي ريال عندنا هي 800 ياك، ولاكتيفيتي نورمال عندنا 1000. دونك غنقبطوا 800 غنقسموها على 1000 غتعطينا 0.8. حنا لقينا الكويفيسيون دامبيتاسيون راسيونيل. واخا بالنسبه ل 1000 عندنا 1000 هي لاكتيفيتي ريال وعندنا 1000 هي لاكتيفيتي نورمال. دونك 1000 الا قسمناها على 1000 غتعطينا 1. داكشي علاش كنسميوها لاكتيفيتي نورمال حيت ما كتبدلش. بالنسبه ل 1250 هي لاكتيفيتي ريال ولاكتيفيتي نورمال عندنا هي 1000. دونك غنقبطوا 1250 غنقسموها على 1000 غتعطينا 1.25. مزيان، عندنا لي شارج فاريابل. بالنسبه هنا كيبقاو لينا هما لي شارج فاريابل. هنا عندنا 48000، عندنا 60000، عندنا 75000. هما هادو اللي كنحطوا هنايا، سيتادير ما كيتبدلوش. عندنا 48، عندنا 60، عندنا 75000. هادو سو سون دي شارج فاريابل ما كنهضروش معاهم، ما كنقيسوهمش. غنمشيو لي شارج فيكس. لي شارج فيكس شحال كانت عندنا؟ هنا كانت عندنا 40000 وهنا عندنا 40000 وهنا عندنا 40000. يعني سواء زدنا في لا برودكسيون ولا نقصنا في لا برودكسيون كتبقى فيكس، كتبقى ثابته ما كتغيرش. ولكن دابا غنردوهم دي شارج فيكس امبوتي. كيفاش غنقبطوا هاد لي شارج فيكس؟ غنضربوهم في الكويفيسيون اللي خاصنا نلقاو هنايا. غيوليو عندنا لي شارج فيكس امبوتي، هما لي شارج فيكس ريال فوا لو كويفيسيون دامبيتاسيون راسيونيل.
عندنا 40000 هما لي شارج فيكس غنضربوهم في 0.8 غتعطينا 32000. بالنسبه ل 800000 غتولي لنا 32000. كانت عندنا 40000 ولات عندنا 32000. ها هما ولاو بحال قلتي ولاو فاريابل. بالنسبه ل 1000 عندنا 40000 غنضربوها في واحد غتبقى هي ما غاديش تبدل حيت عندنا المعامل هو واحد. بالنسبه ل 1250 عندنا 40000 هما لي شارج فيكس غنضربوهم في الكويفيسيون 1.25 تولي عندنا هي 50000. ها انتم الا لاحظنا مزيان هنا كانوا عندنا ثابتين 40000 40000 40000، ولكن فاش ضربنا دابا في المعامل في لو كويفيسيون شنو تبدلات عندنا؟ ولات عندنا 32000 ولات عندنا 40000 ولات عندنا 50000. يعني حتى هما ولاو فاريابل كما هادو كيتبدلوا حتى هادو ولاو كيتبدلوا. ولكن كيفاش ولاو كيتبدلوا؟ حيت ضربناهم فوا لو كويفيسيون ديال لامبيتاسيون غاسيونيل ضربناهم في المعامل. مزيان دابا الا بغينا نلقاو لو كو توتال. لو كو توتال هما لي شارج فاريابل بلوس هاد لي شارج فيكس امبوتي اللي تا هما ولاو فاريابل. عندنا 48000 الا زدنا عليها 32000 شحال تعطينا؟ تعطينا 80000. 80000 بالنسبه ل 800000. مزيان دابا بالنسبه ل 1000 عندنا 60000 الا زدنا عليها 40000 شحال تولي عندنا؟ تولي عندنا 100000. مزيان. وبالنسبه ل 1250 عندنا 75000 لي شارج فاريابل الا زدنا عليها لي شارج فيكس امبوتي اللي لقينا دابا هي 75000 زائد 50000 غتولي لنا هي 125000. مزيان دابا حسبنا لو كو توتال. دابا الا بغينا نحسبوا لو كو يونيتير كيفاش غنحسبوا لو كو يونيتير؟ غنقبطوا هاد لو كو توتال اللي حسبنا دابا غنقسموه على الكونتيتي. عندنا 80000 الا قسمناها على 800 شحال تعطينا؟ تعطينا 100. هنايا عندنا 100000 هو لو كو توتال الا قسمناه على 1000 غتعطينا 100. هنا عندنا لو كو توتال عندنا 1200 عندنا 125000 الا قسمناه على 1250 غتعطينا 100. مزيان دابا الا بغينا نحسبوا لو كو يونيتير فاريابل هاد لي كو اللي عندنا هنايا فاريابل غنردوهم يونيتير. كيفاش غنقبطوا هاد لي شارج فاريابل نقسموهم على الكونتيتي. هنا عندنا 48000 غنقسموها على 800 شحال تعطينا؟ 60. هنايا شحال عندنا 60000 غنقسموها على 1000 غتعطينا 60. هنايا شحال عندنا 75000 الا قسمناها على 1250 غتعطينا 60. مزيان دابا الا بغينا ندوزو نحسبوا لي شارج فيكس امبوتي هما هادو. عندنا 32000 غنقسموها على الكونتيتي 800 غتعطينا 40. هنايا عندنا 40000 الا قسمناها على 1000 غتعطينا 40. هنايا عندنا 50000 غنقسموها على 1250 غتعطينا 40. اش يمكن لينا نستخلصوا؟ que pouvons-nous conclure? Le coût unitaire avec imputation rationnelle et fixe quel que soit le niveau d'activité. يعني هنايا كيولي عندنا لو كو فيكس كيوليو عندنا ثابتين سواء زدنا في لا برودكسيون ولا نقصنا في لا برودكسيون. الا استعملنا لامبيتاسيون راسيونيل حتى هما كيوليو عندنا بحال هكا قلتي كيوليو عندنا فيكس. هنايا باش نصابو 800 خاصنا 60 ديال لي كو فاريابل و 60 ديال الفيكس. الا جمعناهم بجوج كيعطيونا 100 واخا. وباش نصابو 1000 خاصنا هنا 60 وهنا 40 بجوجهم غيعطيونا 100. وهنا عاوتاني باش نصابوا 1250 هنا عندنا 60 وهنا عندنا 40 هنا عندنا 100. يعني فاش كنستعملوا لا ميثود ديال لامبيتاسيون راسيونيل كيوليو عندنا لي شارج كيوليو عندنا فيكس حتى هما كيوليو ثابتين كيبقاو فيكس كيلكو سوا النيفو. واخا هنا عندنا 800 هنا عندنا 1000 هنا عندنا 1250 واخا نزيدوا
في الكونتيتي ولا نقصوا فيها كيبقاو توجور فيكس. C'est même cas pour le coût unitaire variable, aussi pour le coût unitaire fixe. يعني هنايا هادو ثابتين، هنا عندنا 100 هنا عندنا 100 وهنا عندنا 100 واخا. وبالنسبه للكو فاريابل هنا عندنا 60 هو لو ميم، وهنا عندنا 60 وهنا عندنا 60 حتى هما فيكس. بالنسبه للكو يونيتير فيكس حتى هنا عندنا 40 هنا عندنا 40 هنا عندنا 40، سيتادير كيوليو عندنا لي كو يونيتير فاريابل كيوليو عندنا فيكس، ولي كو يونيتير فيكس حتى هما كيبقاو عندنا فيكس. هنا la notion de différence de l'imputation rationnelle. هنا كيكون عندنا لا ديفيرونس، سيتادير لا ديفيرونس ديال l'imputation rationnelle هما لي شارج فيكس امبوتي موان لي شارج فيكس ريال. كيكونوا عندنا 3 كا، يا اما كيكونوا عندنا لي شارج فيكس ريال هما دوك اللي لقينا في الحقيقه، ولي شارج فيكس امبوتي هما اللي بدلنا حنايا. كيفاش قبطنا لي شارج فيكس ريال ضربناهم في لو كويفيسيون كيوليو عندنا لي شارج فيكس امبوتي. نشوفوا هنايا هنا عندنا لي شارج فيكس ريال عندنا 40000، وهنا الا قارناهم مع هاد لي شارج هنايا عندنا 40000 وهنا عندنا 32000. هنايا ها 32000 كيفاش قبطناها 40000 ضربناها في الكويفيسيون تيوليو عندنا لي شارج فيكس امبوتي. الا بغينا نديرو لا ديفيرونس بيناتهم عندنا 40000 كبر من 32000 مزيان. عندنا لا ديفيرونس ديال لامبيتاسيون راسيونيل هي عندنا 32000. نطبقوا هذه القاعده لي شارج فيكس امبوتي موان لي شارج فيكس ريال. عندنا لي شارج فيكس امبوتي عندنا 32000 غنقصوا منها 40000 شحال تعطينا؟ غتعطينا ناقص 8000. دونك هاد ناقص 8000 كنسميوه سي ان مالي دو سو اكتيفيتي كي دوا اتر retranché de résultat. هاد الموان اللي عندنا هنايا سيتادير لا ديفيرونس اونتر لي شارج فيكس امبوتي و لي شارج فيكس ريال خاصنا نحيدوه من الريزولتا اناليتيك. نشوفوا دوزيام الا كانوا عندنا لي شارج فيكس ريال صغر من لي شارج فيكس امبوتي. واخا هنايا عندنا 40000 وهنا غناخذوا 50000. 50000 كي درنا حسبناها هي 40000 ضربناها في 1.25 عطاتنا 50000 مزيان. دونك عندنا 40000 صغر من 50000. لا ديفيرونس ديال لامبيتاسيون راسيونيل كما كنقولوا هنايا عندنا لي شارج فيكس امبوتي اللي هي 50000 غنقصوها من لي شارج فيكس ريال اللي هي 40000. دونك 50000 الا نقصناها من 40000 شحال تعطينا؟ غتعطينا 10000. 10000 كيتسمى بوني دو سور اكتيفيتي كي دوا اتر اجوتي او ريزولتا. هنايا عطانا الموا شي حاجه بالناقص خاصنا نحيدوها من الريزولتا اناليتيك. هنا كيعطينا شي حاجه بوني هي شي حاجه زايده خاصنا نزيدوها على الريزولتا اناليتيك. هنايا سيتادير الكا الاخراني هي لي شارج فيكس ريال كيساوي لنا لي شارج فيكس امبوتي كتكون اكتيفيتي نورمال يعني متساويين. كيفاش؟ هنايا في لي شارج فيكس شحال عندنا 40000 وهنا عندنا في لي شارج فيكس امبوتي عندنا 40000 يعني متساويين. يعني ما عندنا لا مالي ما عندنا لا بوني ما عندنا حتى شي حاجه ما نديروها. هذا كانت هو الميثود ديال l'imputation rationnelle. Si vous avez des questions.